صباح الفل يا جماعة. النهاردة جايبين لكم فيديو جديد مع اخويا عبده واخويا الفنان الكبير عم اسعد الفنان. هنسمعكم حاجة كده من الطرب القديم يعني. ما تنسوش تسيبوا رأيكم في التعليقات وتعملوا اشتراك وتفعلوا زر الجرس. اسمعوا بقى الشيخ عبده بيقول ايه. ادعوا له في الحرم يا رايحين الحرم. العمر الغالي رجع من بعد ما اتفرم. دنيا ومدونة دولة بتبحبح على العتاولة، وابن بتديله جولة حتى من غير محاولة. كفك يا دنيا علم عالجدة وعالقفا. امتى ادوقك يا ملبن عالفستق اتفرم. ليه بتمشي معايا سلبا وبتحلبني حلبا؟ امتى ادوقك يا ملبن عالفستق اتفرم. عم اسعد الفنان الجميل حبيبي ربنا يخليك، حبيبي حبيبي. دي بقى عم اسعد الفنان دي البركة بتاعتنا. انا هصفي من في صفي، من معايا ومن عليا، من كسفني ومن نصفني، وفي وقت الشدة اتخلى بيا. بصوا يا حضرات شغل استعبط باين في عينيكم، اكمن ضعيف فاكرين نرغف على قد ايديكم. انا هصفي من في صفي، من معايا ومن عليا، من نصفني ومن كسفني، وقت الشدة تخلوا بيا. زي ما انتم شايفين يا جماعة يعني حاجة خيال. معايا الفنانين كلها هنا على البحر، الدنيا جميلة. كل سنة وانتم طيبين وسنة سعيدة عليكم ومصيف سعيد عليكم يا رب. متنسوش تسيبوا رأيكم في التعليقات وتفعلوا زر الجرس عشان نستمر في تنزيل المزيد. ده شاطئ دومات الجديدة، منتجع الحكم غار.